كلها ثمنه الحاج. كاين عندنا الحولي هنا يساوي لنا 350، 380، 370، كلها الثمن ديالو. عطينا اصغر ثمن. اصغر ثمن عندنا بحال ديك الحواله راهم معاهم 250، 240، 230. عندنا السلعة موجوده، وبنادم كيقول الغلا، كلها التقدس ديالو. الحاولي نبيعو لك 230، 220، 2000 درهم اللي ما عندوش. قلت لنا كتجي الحاولي كبير كنقول لك خصك 2000 درهم، شي صغير نبيعو لك 2000 درهم. هو تما في الشلوح باقي كيطلع فيه ما كيطلبوا فيه 2000 درهم، وكتجي هنايا كيقول لك الثمن غالي، الثمن غالي. مشي الحاولي صغير غتبر الثمن رخيص. وحنايا كنبيعو نشريو على دور العام، وماشي كنبيع كنشري ولا شي حاجه. انايا كاسبهم عندي في الدار وكلشي كيعرفني. كنبيع نشري على دور العام وماشي نهار واحد ل 10 ايام، 10 ايام داير باكور، كلشي كياكل الخبز، فهمتي؟ وحنايا كنقنعوا مع الدراويش وكنبيعو كنفوقوا السلعة باش ما عطا الله ونجيبوا سلعه اخرى جديده. وانا هاد الحالة الحواله هذا ما والداهم ليه الغنمه باش ما يبيع رابح، ولد الفلاح يعني كلشي ربح، فهمتي؟ ايوا الدراويش نعملوا معاهم الثمن. كنموتوا مع الدرويش، كنموتوا مع الدرويش الخاوه والله هادشي العظيم. اللي كاين. والسوق على دور العام ما عندناش تما واحد الطريق محفره كامله، ما كيوصلش عندنا الشاري. السوق فوقاني، السوق الحد اللوحه، كلشي كيعرف السوق، فهمتي؟ هادي حنايا كنبيعو نشريو هنايا. عندنا تما السوق فوقي، عندنا السوق مزيون، كل سيمانه كنبيعو نشريو فيه الاربع والحد. ما كيوصلش عندنا الشاري بسبب هذا الطريق، الطريق كاملة محفره. الطريق. فهمتي؟ خصكم. الطريق خصكم. حنايا اسمح لي، حنايا نطلع بالموتور، عندي الموتور يا اقسم بالله اذا طلعت نتعذب. قسما بالله الروايد دابا ساعه، توينتي دابا ساعه. شوفوا شي حال. المهم الدرويش اللي بغا يعيد يعيد، العيد موجود كاين. كل عام خير ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. واش عايش اللي عنده اللي ما عندوش. كلشي غيحيد بيبان الدراري. عنده شي باش يعيد. كاين خروفه، كاين الغلمه ب 80، 90 افراك، كاين خروفه 120، 130، كاين حوالي 190، 200 افراك. ها هما ماشي كنقول في الكاميرا، اي واحد دابا قدام الكاميرا نبيعوا له 220 افراك واختار اللي عجبك. ديك الصغاري هذا ما 350، مختار اللي عجبك. يعني الثمن عاود مربح، ماشي الثمن عالي. بنادم عاود كيضرب تماره. انا نعطيك غير حولي واحد ضرب معاه عام كامل وعالفو، حسب له شحال غياكل لك. غيقدر ياكل لك حولي واحد 5000 درهم. لكن هي بزاف باش حنايا كذا كلشي بركه، خلينا نعاونوها بالمرعى ونعاونوها بالعاب شويه، فهمتي؟ الاثمنه يعني الاثمنه مناسبة صراحه. تحياتي. تمشي الحولي كبير عليه وكيقول لك غلا، فهمتي؟ اجي شري قد الجهد ديالك، ماشي تشري الحولي كبير عليك. اجي الجيد ديالك عاد شري شحال ما عندك عاد عيط. خير موجود، كسيبه موجوده. الغلا حيت العلف غالي عليها، كاين الغلا هاد العام هذا. والله يسترهم. الله يسهلكم الدراري، الله يسهل. باين هو لا، راه نشوفوا اخي جديوي. شحال هذا؟ شحال هذا؟ هذا كنقولوا فيها العائلة 250 هذا. 250. شي حاجة. 30 ولا 30. بيت واحدة بحال هذه. لا بطل قسما إيه. بحال هذه راه خوتهم بينهم نفس الثمن. حق شي حاجة بلديه هذه، شي حاجة حسنه. حاجة مزيانه يا. شي حاجة لذيذة. هاي ان شاء الله الدرويش ان شاء الله هاي. شوف واحد. نعم، زين وسنين. الرجولة كاين الشناقه. كاين الشناقه ولا الدراوي. هذا دير 100 درهم، هذا اخر دير اخر دير. عملوا مع بلاصة هي هادية، بلاصة هي هادية ومرحبا بكم. الميكرو. النمرة ديال قول لهم النمرة ديالك وبلاصه شنو. بلاصة هي هادية قدام pharmacie، صوالون pharmacie، pharmacie اللوح. اكثر من 7 سنين وانا هنايا، كل عام كنضرب هنايا. النمرة ديالنا عندنا 07 21 98 81. اللي بغى مرحبا به، نصاوبوا مع اي واحد ولا دبلت، كنصبروا وكنقنعوا وكنبيعوا. الله يسخر. الله يسهل لك بيبا. تحياتي الدراري، ناس الجامع اخوك، الله يسهل. كلشي غيعيد ان شاء الله، كلشي غيعيد. الله يسهل عليكم. هاتينا قول لي. كيف ما هو. لا صافي، ما فيه حتى شي حاجة العيبه.